هل حصل قبل كده اللي انت كنت شغال في مهمة معينة وبعدين فجأة لقيت نفسك من غير ما تحس كده قمت فتحت التلاجة تشرب مية؟ طيب مسكت الموبايل وقعدت تسكرول الانستجرام بتاعك وبعدين هوب رحت داخل على التيك توك وفضلت بقى طول الوقت كده وما رجعتش للمهمة بتاعتك؟ طب ده بيحصل ليه؟ فانت هتقولي علشان انا مشتت، ده طبيعي يعني، ملل، زهق. في سبب تاني انت ممكن تكون واقع فيه وانت مش اخد بالك، والسبب ده ممكن يكون ان انت خايف، بتأجل، هروب. فتعالي لي بقى كده يا مدير لما نعمل مايند سيت شيفت من المفهوم الغلط اللي بيقول انا طبيعي ان انا ابقى مشتت وان انا احس بالملل واسيب المهمة بتاعتي واروح اعمل اي حاجة تانية. ولكن الصح ان في سلوك كده اسمه الافويدنس بيهيفير، سلوك الهروب، وده بيحصل لما تكون المهمة اللي انت ماسكها انت قلقان منها او خايف تعملها او ما عندكش ثقة في نفسك كفاية، فرد فعل طبيعي كده من المخ بتاعك اللي هو بيبعدك عنها. في دراسات من جامعة CLA بتقول ان الهروب ده هي آلية دفاع نفسية. المخ بتاعك بيزعل عليك قوي لما يحس ان انت قلقان كده او متوتر، فبيحاول يوجه تركيزك اللي انت تعمل اي حاجة تانية غير المهمة دي علشان يحميك من الإحساس بالفشل أو يحميك من الإحساس بالإحباط. فما تقولش لنفسك تاني أنا مشتت بطبعي، اقف كده واقفة مع نفسك واعرف كويس اللي انت بتعمل الافويدنس بيهيفير، سلوك الهروب. وأدام انت عرفت ان دي حاجة موجودة وان ممكن اللي انت بتعمله ده يكون تبع السلوك ده، فانت كده مبروك مشيت نص الطريق. النص التاني بقى اللي انت تبدأ تاخد خطوة عملية علشان ما تكررش الموضوع ده، لأن الموضوع ده ثمنه غالي، وقت ومجهود وندم كمان. فخطوة عملية تقدر تعملها من النهاردة، أول ما تيجي تهرب من المهمة وتروح لحتة تانية اقفش نفسك كده واسأل نفسك السؤال ده، هو أنا بهرب ليه؟ هتحس بقى وقتها أصل فعلا الموضوع كبير، أنا خايف من المهمة دي، أنا محتاج مساعدة. لا، تعالى بقى كده واقعد وارجع للمهمة تاني ولو دقيقة واحدة. أنا عايزاك المرة الجاية تيجي تقولي أنا ما هربتش، أنا رجعت للمهمة ولو لدقيقة. ودي حاجة اسمها مايكرو كوميتمنت، يعني الالتزام الصغير. وقتها أنت هتبدأ تقول لنفسك أنا كل مرة كنت بواجه كنت بكسب ثقة، وكل مرة كنت بهرب كنت بلوم نفسي. فابدأ من النهاردة ما تلومش نفسك تاني وواجه وجرب المايكرو كوميتمنت. جرب ترجع دقيقة تركيز بعد أول هروب واكتب لي في الكومنت تحت أنا ما هربتش، أنا بدأت. ما تنساش تعمل سبسكرايب لليوتيوب تشانل علشان تعرف في الحلقة الجاية، ودي آخر حلقة في سلسلة التشتت، إن التركيز مش موهبة، التركيز عضلة بتتبنى.